الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات. ما شاء الله. وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار. وبئس المصير. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات. ما شاء الله. وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. ما شاء الله. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار.
ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل على نبينا وعليه الصلاة والسلام. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ما شاء الله. آمين آمين آمين. الله हम तक फरमाएंगे या रब करा देना. आमीन. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. आमीन. अल्लाह आपको खुश करे. आमीन. आने का वाला भी करना. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وبعث فيهم رسولا ما شاء الله ما شاء الله. ربنا وبعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ربنا وبعث فيهم رسولا منكم يتلو عليهم آياتك. يا هذا ما شاء الله. ما شاء الله سبحان الله. يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم. أحسنت يا شاب. ما شاء الله.
هذا الحكمة واليقين. ربنا وبعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم صدق الله العظيم.